السلام عليكم ومرحبا. الدرس ديال اليوم هو لونتروتيان دومبوش، مقابلة عمل باللغة العربية. المحاور اللي عندنا هما كالتالي: préparation, conseil d'entretien, rester positif. شوفوا لا préparation. لا بريباراسيون هي الاستعداد، يعني باقي ما مشيتيش هذاك لونتروتيان، خصك تستعد في الدار. الوغ لا ميثود راه مبنية على سؤال جواب. الوغ ديسكوتي ستادير ان كاين اللي غادي يطرح هذيك الاسئله، شخص اخر غادي يعاونك وانت كتجاوب. سو بارلي ما كاينش حد اللي غادي يعاونك، دونك انت اللي غتطرح الاسئله على راسك وانت اللي غتجاوب. الوغ بالنسبه للاسئله، من الأحسن تبدا بأسئلة ديال مواضيع مختلفة، سيجي دافير، يعني ما عندهاش علاقة بلونتروتيان. علاش؟ لأن باش تطلق شوية في لإكسبرسيون فرونسيز. من بعد غادي تدوز لي كاستيون دونتروتيان، يعني أسئلة اللي كتخص لونتروتيان. ألوغ الأسئلة اللي كتخص لونتروتيان ممكن نقسموها لي كاستيون اللي جايين من السيفي ديالك اللي دابا انت، لي كاستيون على لونتربريز اللي انت غادي دير فيها هاد المقابله هادي لونتروتيان، لي كاستيون بوست على لو بوست، ستادير لي كاستيون على داك المنصب اللي انت غادي على قبلو، اوتر كاستيون يعني اسئله اخرى. شوفوا لي كاستيون سيفي. دونك كاينه واحد لا كاستيون ديما كتجي هي بريزونتيفو. Alors, par exemple, je m'appelle Khalid Salah, j'ai 20 ans, j'ai le diplôme 2, j'ai passé une expérience sous forme de stage chez. لاحظتوا درت جمل يعني بسيطة، تعلموا بحال هكا. Par exemple, parlez-nous de votre expérience chez. دونك هادو أسئلة اللي جايين من السيفي. انت خصك تعلم أنك تجاوب عليهم، ماشي تحفظهم. ما خصك تحفظ، الخطأ هو أنك تبدا تحفظ الأجوبة على الأسئلة، حتى إلا طرحوا عليك شي سؤال أنت ما حافظو شي غادي توقف. دونك حاول أنك تجاوب على الأسئلة، يعني كتفكر وكتجاوب على الأسئلة. الوغ لي كاسيون على لونتربريز، هاد السؤال حتى هو كيجي بزاف. كو سافيفو سور نوتر اونتربريز؟ الوغ لا موندغ دي شوز اللي خصك تعرف على لونتربريز شنو هي لاكتيفيتي ديالها، ولا كدير دي برودوي خصك تعرف شنو هما لي برودوي اي كونكورون. دونك تكون درتي اون بوتيت ريشيرش على لونتربريز. لي كاستيون بوست اللي غادي على قبلو، الوغ السؤال اللي بديهي: بوركوا فوز افي شوازي لو بوست 2؟ علاش اختاريتي هاد البوست؟ انت ديجا درتي عارف المتطلبات ديال البوست. الا كنتي عارف هذوك المتطلبات، يعني اي سؤال خاص بالبوست غادي تقدر تجاوب عليه. قلنا ما تحفظوش الاجوبه، حاول انك تفكر وتجاوب. الوغ فوتر فالور اجوتي، يعني اشنو القيمه المضافه ديالك لهاد البوست. تقول tout simplement je ferai mon travail comme il faut, je ferai toutes les propositions qui peuvent améliorer ce poste. يعني des phrases très simples. autre question اللي ممكن يطرحوا، هذاك الشيء علاش قلت لكم ما تحفظوش الاجوبه، لانهم ممكن يعطيك autre question يعني يقدروا ما عندهمش علاقه بالبوست، بحال مثلا لا ديسپونيبيليتي، واش انت ديسپونيبل يعني فيما بغاوك غادي يلقاوك سي بون. هادي بريتونسيون سالاريال، يعني شحال كطلب في الصالير. هنا انت قول لا بريتونسيون سالاريال سو ني با une priorité pour moi، ماشي هي أولوية. alors ma priorité c'est d'avoir un travail et d'avoir une expérience. c'est bon. Donc ندوزو la deuxième partie، هي le conseil
ولا les conseils d'entretien. Alors, soyez bien habillés. C'est-à-dire l'habillement اللي غادي نمشي به l'entretien خصو يكون في المستوى باش نبين لهذوك الناس اللي غادي يديروا l'entretien بأنني أعطي واحد الاهتمام لهاد l'entretien. N'arrivez pas en retard. يعني ما خصكش توصل en retard هذاك لو جور ديال l'entretien. لأن باش تبين كذلك بأنك يعني موتيفي باغي أنك تنجح في هذاك l'entretien. Soyez naturel. هذه مهمة. خصني نكون طبيعي وقت ملي غادي ندخل l'entretien نكون عادي ونقول مع راسي بأنني وجدت وأنني غادي ندير ان ايفور باش نجاوب على لي كيستيون وعلاش لا أنني ما يقبلونيش في هاد l'entretien ويكون خير إن شاء الله. Saluer au début de l'entretien. هذه مهمة حتى هي هذه باش ديك الدهشة يعني كيما كنقولو كتهجم عليها أنك ملي كتدخل باغ إكزومبل لقيتي في لاصال ديال لونتروتيان كاينه واحد اللجنة فيها عيالات ورجال غتقول بونجور mesdames et messieurs. C'est bon? Alors, répondez d'une manière simple. احنا شلنا quelques questions هنايا كيفاش جاوبنا عليهم d'une manière simple. حتى durant l'entretien حاول تكون les réponses ديالك simples. Alors, demandez la reformulation d'une question mal comprise. إلا ما فهمتيش شي سؤال خصك تقول بأنك ما فهمتيش. alors ممكن تقولها بطرق مختلفة. مثلا est-ce que vous pouvez m'expliquer davantage cette question? Ou tout simplement s'il vous plaît, je n'ai pas bien compris votre question. Alors, آخر لحظة في l'entretien, vous devez remercier et saluer. Par exemple, merci de votre accueil. Au revoir et à bientôt, Inch'Allah. Alors, restez positif. La recherche d'emploi ديما خصنا نبقاو إيجابيين. ضمن الحوايج اللي خصنا تكون عندنا هي لا بيرسيفيرونس يعني المثابرة. إلا ما نجحتش في واحد لونتروتيان هذا ما كيعنيش أنني ما غاديش ننجح في تو لي زونتروتيان. بالعكس كل اونتروتيان خصني نستافد منه ونوجد أكثر لونتروتيان اللي من بعد منه وغادي نبقى ندق الأبواب وضروري واحد الباب غادي يتحل. Restez concentrez-vous sur votre objectif. خصنا نتعلموا أننا نفرقوا ما بين المشاكل الشخصية والأهداف ديالنا. والهدف ديالنا في هذا الدرس هو réussir un entretien d'embauche. دونك مشاكل شخصية نحاولوا نتعاملوا معها بوحدها ولكن نبقى شاد لوبجيكتيف ديالي اللي هو أنني خصني نلقى ان امبلوا. الوغ بهذا الشعار اللي كاين لتحت ممكن أننا إن شاء الله نلقاو ان امبلوا. هو غاستي اورغانيزي يعني أي خطوة درتها تكون منظمة ولكن ضروري خص يكون عندي واحد التفكير إيجابي باش نوصل للهدف ديالي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.